كاين ناس والله غير يدير الخير بدراهم كبار mais jamais تبان، ما يبانوش اللي في les réseaux sociaux، اللي عند الناس اللي والو. اللي يحب يعاون والله غير لازم ما يهدر ما والو، يروح عند هذاك البنادم يمدلو واش كتب ربي ولا يعاونو باي حاجة حب. mais كاين الناس بزاف كيما يقولوا في هاد la période يحبوا يبانوا باش surtout في les réseaux sociaux يقدروا يشوفي في كما يقولوا فيسبوك وكامل مليحة باش يطموا الدراهم وكامل، mais كاين ناس يديرها باش تزوخ. فعل الخير دوك كاين فعل الخير، فعل الخير كاين اللي راهم يبينوا روحهم فعل الخير، وكاين اللي يديروه وين ما يبانش في شغل ما لازمش يبينوه. انا pour moi الخير كي ديرو ما تبينوش، بينك وبين روحك حتى وين تلحق لوين راك حاب، هذاك الخير ديالك تلحق وين راك حاب تلقى عند ربي سبحانه. تباهي في فعل الخير حاجة ماشي مليحة، تحب دير عفسه في خير ديرها بينك وبين ربي، شايف؟ ما ديرها سما تجي تبين دير story وتتصور ودرت هادي وصدقت هادي وصدقت القلعة اكسجين، دوكا الناس يتمرض سما انا شايف هاي تموت الناس، ماهيش تمرض هاي تموت. كل واحد مسؤول على روحه، فهمتي كيفاش؟ دوك انا نقدر ندير الخير ونتباهى به، بالك ربي على بالو واش كاين بينا واش كاين في القلوب اختي. دوك ما بيش واش كاين في قلبك، ما بيش واش كاين في قلب هذا، كل واحد ما بيش يماك ما بيش واش كاين في قلبها، صح ولا لا؟ واش راح نقول لك، اللي يحب يدير الشيء هذا تاع الزوخ بينه وبين مولاه، واللي يحب يدير حاجة تاع خير ربي يقدروا فيها وخلاص. هذا واش راح نقول لاختي.